والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا مع سامسونج J611 F J7 Prime 2018. راح نفيريفو يعني problème تاعو تاع la charge. اللي كان في la charge يقولنا يعني بلي فيه humidité لداخل. Voilà، الحين يعني انا بعد شوفيت وطلعت l'afficheur تاعي، رايح نحي يعني l'afficheur. بعد ما ديمونديت l'afficheur تاعي، voilà، voilà، رايحين يعني ننزعو يعني البراغي. شوف voilà، راني نزعت البراغي كامل تاعي. يعني اللايم يعني كامل البراغي هادو باش ما يروحولناش. معليش يبقاو donc يتنحاو وحدهم. راح نطلع يعني la coque، راح نحي lecteur SIM، راح نطلع la coque تاعي. هي كأنها ملتصقة. يعني لأول مرة يتحل، يعني رايحين voilà نحطوه يعني كذلك هنا. واش راح نشغلو؟ راح نحو يعني les traces ونحي عندنا deux vis، يعني كذلك راح نحوهم يعني من الآخر لآخر يبدوهم. Voilà، يعني بعد الافتتاح يعني كل ما نشوفه يعني كما نشوفه هنا يعني بالعين المجردة، يعني هذا بعد ما قاسولو الماء يعني نشوف هنا l'humidité donc و les traces. Donc دوك نشوفه يعني بالتلسكوب. غادي نزيدو نشوفو le connecteur de charge، نشوفو مليح. يعني راح ندير لكم تليفون، نصور بالهاتف يعني ونشوفو. Voilà، كيما رانا نشوفو هنا يعني l'humidité هذا خاص، هذا يعني قاسولو في الماء. Voilà، يعني زدت هذا شوية الهاتف. Voilà، يعني كما نشوف هنا كامل راح نديرو nettoyage ونشوفيه شوية، يعني نشوفيه يعني شوية يعني ب l'air chaud، رايحين نيتوايوه. راح نشوفو connecteur de charge، يعني نشوف يعني l'humidité اللي فيه هنايا. Voilà، كما راكم تشوفوا حنيتوايو كامل ونشوفو. Voilà، نشوفو هنايا في الطرف يعني كيفاش راه ونشوفو. Voilà، كي قلنا رايحين يعني رايحين نديرو له nettoyage كامل ونشوفو. Voilà، يعني رايح نواسيه انا nettoyer bien ونشوف. دقيقة أحبائي، أنا رحت نيتوايتو وشوفيتو شوية يعني. كذاك راح نشوف البطارية، يعني هنا قاسوا الماء، نشوف يعني البطارية، نشوف يعني كان مشكل في البطارية سليمة، يعني راح نسيوه يعني في الحين. يعني في هذه الأيام الصعبة الذي ابتلانا بها الله سبحانه وتعالى، نطلب من الله الدعاء، اللهم ارفع علينا هذا البلاء يا رب العالمين، اللهم ارفع علينا هذا البلاء. إن شاء الله تكون عملية ناجحة. Voilà، يعني هو بدأ في الشحن، يعني يريح بعض الثواني، يعني يدير المشكل هذاك. Donc حنا رايحين نستناوه ونشوفوا إلا راح المشكل هذيك أو لا. يعني انتظروا معي قليلا ونشوفوا.